أصحاب السعادة والفضيلة، الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمناسبة يوم الصحة العالمي يسرني ويسعدني أن أقدم أطيب أمنياتي إليكم جميعا وإلى الأمتين الإسلامية والإنسانية، سائل المولى عز وجل أن يديم على الجميع نعمة الصحة والعافية والأمن والاستقرار. أيها الحضور الكرام، المملكة العربية السعودية قامت على أساس الإيمان والتقوى والالتزام بمبادئ الشريعة الإسلامية السمحة، التي هي رسالة أمن وسلام للإنسانية من جميع نواحي الحياة. كما إن المملكة تحرص كل الحرص على الالتزام والاعتراف بالقوانين العالمية والأعراف الدولية التي من شأنها تحقيق الأمن والسعادة للمجتمعات الإنسانية، وبكونها رائدة العمل الخيري والإنساني فلها دور بارز وإسهام كبير في جميع الأعمال والبرامج والمشاريع التي تصب في مصلحة المجتمع البشري وتوفر للإنسانية جمعاء سعادة الحياة وصفاء العيش والنقاء. وإنه من أهم هذه الجوانب الإنسانية جانب الرعاية الصحية وتعزيز وتأمين الأمن الصحي على مستوى الدولة والأقليم والعالم. كما يسرني أن أنتهز فرصة يوم الصحة العالمي أن أشير إلى جهود المملكة العربية السعودية في تحسين جانب الرعاية الصحية، وإلى ما حققته المملكة العربية السعودية من نجاحات وإنجازات في مجال الأمن الصحي بقيادة سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله، وسمو سيدي ولي العهد الأمير محمد بن سلمان حفظه الله. وإليكم نبذة من هذه الجهود الجليلة والإسهامات النبيلة. أولا، تعد المملكة العربية السعودية من أكبر وأكثر الدول الداعمة والممولة لمنظمة الصحة العالمية في برامجها الصحية المتنوعة ومشاريعها الوقائية المختلفة، وقد كان للمملكة الدور الريادي البارز والحظ الكبير في دعم المنظمة وتمويلها في برامجها وحملاتها المكثفة خلال جائحة كورونا. فالمملكة استجابت للنداء العاجل الذي أطلقته منظمة الصحة العالمية لجميع الدول، والرامي إلى تكثيف الجهود من أجل اتخاذ إجراءات عالمية لمحاربة انتشار فيروس كورونا. ووجه سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز يحفظه الله بتقديم دعم مالي قدر 10 ملايين دولار لمنظمة الصحة العالمية لمكافحة فيروس كورونا. وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على استشعار المملكة العربية السعودية بمسؤولياتها تجاه المجتمع العالمي. ثانيا، إن المملكة العربية السعودية تولي اهتماما كبيرا لجميع المشاريع الصحية والطبية في أعمالها الخيرية والمشاريع الاجتماعية والبرامج الغاثية التي تقوم بها في مختلف البلدان أثناء الحوادث والكوارث كالزلزال والحروب والفيضانات والسيول. ثالثا، قامت المملكة العربية السعودية ولا تزال تقوم ببناء وتمويل وتشغيل أعداد كبيرة من المستشفيات والعيادات والمراكز الصحية للشعوب المحتاجة في جميع أنحاء العالم بصفة عامة، وفي جمهورية باكستان الإسلامية الشقيقة بصفة خاصة. وخير شاهد عليه تلك المنشآت الصحية الكبيرة التي قامت ببناء المملكة في المناطق المتضررة من الزلزال في باكستان، بالإضافة إلى المراكز والمرافق الطبية والصحية في جميع أنحاء البلاد. رابعا، تقوم المملكة العربية السعودية بالاشتراك مع منظمة الصحة العالمية بدعم وتمويل القوافل الطبية وتوفير الأدوية في جميع أنحاء العالم، وكذلك تقوم بدورها البارز في المجالات الإقليمية والدولية ضد الأمراض والأوبئة مثل شلل الأطفال والسرطان والفشل الكلوي وغيرها من الأمراض المنتشرة في العالم. خامسا، المملكة العربية السعودية من الدول المتقدمة في تأمين الجانب الصحي وضمان توفير الخدمات والرعاية الصحية الشاملة لجميع المواطنين والمقيمين على أرضها، حيث توفر لهم جميع الخدمات الصحية اللازمة في أرقى أشكالها وفق المعايير والمواصفات الصحية العالمية. سادسا، مما يدل على دور المملكة العربية السعودية في تطوير الصحة إقليميا وعالميا ما قامت به المملكة من تقديم وإجراء فحوصات مجانية لجميع المواطنين والمقيمين خلال جائحة كورونا، مع توفير كافة الخدمات الصحية اللازمة
بالإضافة إلى القيام بأعمال المسح الموسع للحد من انتشار الفيروس. كما قدمت المملكة الرعاية الصحية للمواطنين والمقيمين المحليين إلى العزل المنزلي أو الحجر الصحي بما يضمن سلامتهم وتعافيهم من خلال تطبيقات متنوعة من قبل وزارة الصحة بالمملكة. سابعا، من إسهامات المملكة العربية السعودية في تحسين وتطوير الصحة العالمية تقديم الخدمات الطبية والرعاية الصحية للحجاج والمعتمرين والزائرين خلال موسم الحج والعمرة، وتشمل هذه الخدمات بدءا من إلزام القادمين بتقديم أوراق وتحاليل طبية تضمن خلوهم وسلامتهم من الأمراض المعدية، وكذلك بتطعيم الحجاج والمعتمرين القادمين من البلدان التي تنتشر فيها الأمراض والأوبئة، وكذلك توفر جميع الخدمات الصحية أثناء بقائهم على أرض المملكة بالمجان. ثامنا، من حرص المملكة العربية السعودية على تعزيز جانب الصحة أن لديها منظومة قوانين وأنظمة جادة لتأكيد ضمان توفير الخدمات الصحية والبيئية الصحية السليمة بالالتزام بمواصفات ومعايير وجودة الصحة العالمية، كما أنها تحرص كل الحرص على الالتزام التام بالمعايير الصحية العالمية في المنشآت والمصانع والمشاريع الإنشائية والسكنية. تاسعا، حرصا من المملكة العربية السعودية على صحة مواطنيها، فإن لديها منظومة رقابة صحية شديدة على الشحنات الجوية والبحرية والبرية عبر الطائرات والسفن والشاحنات الصادرة والشحنات الصادرة والواردة من وإلى المملكة من الحدود والمنافذ المختلفة. عاشرا، لا توجد دولة في العالم الإسلامي أكثر تنوعا سكانيا من المملكة العربية السعودية، سواء باعتبار المقيمين على أراضيها من كافة العالم الإسلامي والأقليات الإسلامية، أو باعتبار القادمين إليها من مواسم الحج والعمرة، وهؤلاء ينتمون إلى خلفيات وبيئات صحية مختلفة ومتفاوتة. وإن اجتماع هؤلاء الأعداد الهائلة من البشر واحتكاكهم مع بعضهم البعض في وقت واحد وفي بيئة واحدة والفضل يرجع بعد الله سبحانه وتعالى إلى المملكة العربية السعودية في سلامة هؤلاء الملايين من البشر من تعدي الأمراض ونقل بعضهم الأمراض إلى الأخرى، ليشكلوا خطرا كبيرا على الصحة العالمية بعد عودتهم إلى بلدانهم في جميع قارات العالم. وهنا يظهر دور المملكة العربية السعودية في الحفاظ على الصحة العالمية بخدمة هؤلاء الضيوف وحمايتهم من الأمراض والأوبئة بالإجراءات الوقائية والاحترازية وعلاج المرضى والمصابين والموبوئين. وإضافة إلى ما ذكر، فإن المملكة العربية السعودية من اهتماماتها بالصحة المحلية والعالمية ما اتخذته من تدابير وإجراءات احترازية ووقائية كثيرة، سواء بداية بجائحة كورونا أو قبلها ومنها إغلاق الحدود والمنافذ والمعابر خلال جائحة كورونا، وتكبد خسائر مادية كبيرة حفاظا على سلامة الناس، وفرض الحجر ومنع التجول والعزل المنزلي والتباعد مع برامج توعوية خاصة